الخسارة لا تعني النهاية، والفراق ليس بالضرورة قد يأتي بالألم، ممكن أن يهبك السعادة. ثمة خسارة أراها مكاسب لي، فحينما تمتحنك الحياة ستجد نفسك وسط ازدحام كبير. لا السباحة عكس التيار تنجيك، ولا الاستسلام يغنيك، ولا الصمت والسكوت يرضيك. إذا أغمض عينيك وابتعد عن كل ما يؤذيك. أحيانا الانسحاب يحفظ ماء الوجه. مثلا لا تتصارع مع خنزير في الوحل كي لا يستمتع هو وتتسخ أنت، ولا تتدخل فيما لا يعنيك كي لا تسمع كلاما لا يرضيك. وانثر طيبتك ورائحتك وابتسامتك في كل مكان تذهب إليه أينما رحلت وارتحلت. وما تنساش دير الخير وانساه، وإذا درت الشر تفكروا، لأنه اللي مليح مليح الكامل للناس وحاجة ما تغلى عليه، واللي رخيص ودوني وما يسواش كلش خسارة فيه. خليكم.